قال لي شفت القمة العربية فمسكت نفسي عشان ما اغلطش. القمة قال سكت. قلت له بقول لك ايه، كان في شاعر اسمه مصطفى الجزار قدم قصيدة في مسابقة أمير الشعراء في أبو ظبي واترفضت طبعا. الكلام ده من 7-8 سنين. القصيدة دي معبرة تماما عن الغمة العربية وليست القمة. بيقول ايه؟ كفكف دموعك وانسحب يا عنترة، فعيون عبلة أصبحت مستعمرة. لا ترجو بسمة ثغرها يوما، فقد سقطت من العقد الثمين الجوهرة. قبل سيوف الغاصبين ليصفحوا، واخفض جناح الخزي وارجو المعذرة. ولتبتلع أبيات فخرك صامتا، فالشعر في عصر القنابل ثرثرة. والسيف في وجه البنادق عاجز، فقد الهوية والقوى والسيطرة. فاجمع مفاخرك القديمة كلها، فاجمع مفاخرك القديمة كلها، واجعل لها من قاع صدرك مقبرة. وابعث لعبلة في العراق تأسفا، وابعث لها في القدس قبل الغرغرة. اكتب لها ما كنت تكتبه لها تحت الظلال وفي الليالي المقبرة. يا دار عبلة بالعراق تكلمي، هل أصبحت جنات بابل مقفرة؟ هل نهر عبلة تستباح مياهه، وكلاب أمريكا تدنس كوثرة؟ يا فارس البيداء صرت فريسة، عبدا ذليلا أسودا ما أحقر. متطرفا متخلفا ومخالفا، نسبوا لك الإرهاب صرت معسكرا. عبس تخلت عنك هذا دأبهم، عبس تخلت عنك هذا دأبهم. لعمرك كلها حمر مستنفرة. في الجاهلية كنت وحدك قادرا أن تهزم الجيش العظيم وتأسره. لن تستطيع الآن وحدك قهره، فالزحف موج والقنابل ممطرة. وحصانك العربي ضاع صهيله بين الدوي وبين صرخة مجبرة. هل سألت الخيل يا ابنة مالك كيف الصمود، وأين المقدرة؟ هذا الحصان يرى المدافع حوله متاهبات والقذائف مشهرة. لو كان يدري ما المحاورة اشتكى ولا صاح في وجه القطيع وحذره. يا ويح عبس أسلموا أعداءهم مفتاح خيمتهم ومدوا القنطرة. فأتى العدو بشقاقهم ونفاقهم، وأقام فيهم منبرة. ذاقوا وبال ركوعهم وخنوعهم، فالعيش مر والهزائم منكرة. هذه يد الأوطان تجزي أهلها، من يقترف في حقها شرا يرى. ضاعت عبيلة والنياق، ودارها لم يبق شيئا بعدها كي تخسر. فدعوا ضمير العرب يرقد ساكنا في قبره، وادعوا له بالمغفرة. عجز الكلام عن الكلام، وريشتي لم تبق دمعا أو دما في المحبرة. وعيون عبلة لا تزال دموعها تترقب الجسر البعيد لتعبره. الله غالب.